السلام عليكم، صباح الخير عليكم الخوت. تحياتي لكم من السوق حدان عايشه اقليم تاونات. الصباح تبارك الله، صباح مبروك هذا، وكنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال، وقلنا كي جاكم هذه الاجواء في السوق حدان عايشه. تحياتي لاحلى متتبعي القناه الحين النمبر 1. شو تبارك الله، الجو الضبابة والبرودة، والحمد لله والشكر لله على هذا الجو الرائع. كنشاركوه مع الحباب داخل وخارج أرض الوطن. شو تبارك الله، الخيرات ديال مولانا. السوق فيه السلعة تبارك الله، البقر المليح. شو تبارك الله، الخيرات ديال مولانا.